السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، معكم الناجي محمد فاضل، أخصائي في البيع والصيانة، آلات النسخ والطابعة. نحن هون في مدينة العيون. كنتخصص في هذا الميدان ديال الطباعة، ديال المانتونونس، آلات الطباعة وآلات النسخ. وكنديروا جميع أنواع الحبر، يعني لي طونير وقطع الغيار، وكنديروا المانتونونس، وكنديبلاصاو عند لي كليون، يعني حتى في المقرات العمل ديالهم. وكنعطوا ارشادات بالنسبه لي فوتوكوبيور لي زامبريمونت، وبالنسبه للناس اللي المستعملين آلات النسخ، منهم اصحاب المكاتب، منهم اصحاب الشركات، منهم اصحاب المدارس، منهم حتى الادارات. كنعطوا نصائح، ومنهم كنتعامل معهم في مجال الصيانه. ونحن هون في جهة العيون الساقية الحمراء، وبالضبط في مدينة العيون. وعندنا السيرفيس ابري فونت، وكنبيعو حتى لي ماشين لي دوزيام ما ولي زامبريمون دي دوزيام ما، وكنديرو الصيانة. وكنخدمو الحمد لله يعني بمسائل تقنية. و... واي حد عنده مشكل نقدروا نتواصل معاه غير في التليفون. كانت شي حاجه كبيره نديبلاصاو عنده، او يجي عندنا هو هنا المقر ديالنا. المقر عندنا في حي المسيره، شارع ابو بكر الصديق، قرب بريد المغرب. ومرحبا وسهلا بجميع الكليانات ديالنا هون في مدينه العيون. واي حد خاصو ماشين، يعني خاصو شي ماشين فوتوكوبيور، منها كولور ولا بلو نوار، نحن في الخدمه. في اي وقت اتصلوا بينا، نوفروا له لا ماشين ديالو، نجيبوها له، نديروا لانستالاسيون، نديروا واحد الفورماسيون. ومنها كنتعاملوا معاه. نتعاملوا معاه يعني معاملة تبقى معاه دائما. فهمت؟ منها نقابلوا لا ماشين ديالو، منها لونتروتيان، منها نوفروا له قطع الغيار، نوفروا له حتى لي طونير. عندنا جميع انواع لي طونير. غنني نسالي ان شاء الله من هذا الفيديو نوريكم لي طونير اللي عندنا من جميع الانواع، يعني منها ريكو، منها كونيكا مينولتا، منها كانون، منها توشيبا، جميع انواع. وكنخدموا جميع الانواع ديال لي تيب ديال لي فوتوكوبيور. ونتمنى ان شاء الله تدعمونا هذه القناه باش ان شاء الله يوصل